السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم كلكم بخير وعلى خير، ودائما مع الهميزات في العقار. همزه اليوم، همزه واش من همزه؟ التخفيض ممتاز في هذا الخير. هاد الفيرما كان سبق لي نزلتها وشاركتها معكم، ولكن اليوم لظروف خاصة، ظروف عاجله، اصحاب هاد الخير نقصوا من الثمن وخلاوها غير ب 66 مليون فقط. 66 مليون بدون نقاش، يعني غير قابلة للتفاوض. المساحة الإجمالية د هاد الخير 7216 متر carré اللي مسجلة ومحفظة. المباني اللي عليها داخلين ال titre مبنيين بال plan وبالرخصة، وكاينة إمكانية اللي بغى يزيد الطابق العلوي. كذلك كاين بير داخل الماء ديال الدولة، كاين الضوء، وهذا الخير ما جاش معزول، كاينين حداه فيرمات او فيلات ما شاء الله. ما كيبعدش بزاف على مدينة الدار البيضاء، تقريبا 40 كيلومتر فقط او ما كاملاش على مدينة الدار البيضاء، وعلى برشيد غير 11 كيلومتر فقط. هذا الخير كامل 7216 متر carré اللي فيه هاد البنايتين اللي داخلين في ال titre، اللي بال plan وبالرخصه. يعني اللي خدا هاد الخير يهبط هادوك البنايات او ياخذ رخصه الاصلاح ويعاود يصلحهم ويخرج منهم فيلا ما شاء الله كتحمق. موقع ممتاز، الارض واجدة. هو فعلا الارض كيف كتبان لكم، يعني خص داك الربيع راه يبس، يعني خاصها تنقى وغادي تبان. اما الارض اللي من مور الدار راها بقات الفلاحة، وكيف غتلاحظوا معايا اصحاب هذا الخير راه حصدوا الخير ديالهم. شوفوا معايا هنا كاينه المكانة ديال الماء. في الحقيقة هاد الهمزة اللي كنشارك معكم همزه اللي ما تلقاوش بحالها بلاصة اخرى، بهاد الثمن وهاد المساحة وهاد الامتيازات اللي فيها، لان الدار مبنية بال plan وبالرخصه وداخله ال titre. كذلك البير حتى هو داخل في ال titre. شوفوا معايا الخير ما شاء الله، لان هاد الارض كلها بقات الفلاحة، واللي بغى يدير الغرس يدير اشجار علاش لا. الارض مسيجه. وشوفوا معايا الفيرمات او الفيلات اللي مجاورينها ما شاء الله، ما جاتش معزولة، والثمن غير 66 مليون فقط، 66 مليون وبدون تفاوض. كاين داك الكوري وكاين هاد جوج السكنات غادي نكتشفوهم جميع. هما فعلا يعني خاصهم الاصلاح، ولكن اللي زوين انهم مبنيين وبالرخصه، يعني ساهل تاخذوا رخصه الاصلاح وتعاودوا تصلحوا بالذوق ديالكم. للتذكير الموقع ما كيبعدوش بزاف على برشيد، تقريبا 11 كيلومتر فقط، وعلى مدينة الدار البيضاء 40 كيلومتر فقط او ما كاملاش. تقريبا كيلومتر واحد على القدرون، ولكن الطريق ديالها بياضه، يعني ديال الجماعة اللي غيدا ليها القدرون من بعد. موقع زوين، فيرما ما شاء الله اللي زوينة، خاصها شوية ديال العناية، خاصها شوية ديال الاصلاح، وما شاء الله غادي تولي جنة فوق الارض. الثمن 66 مليون غير قابل للتفاوض. قبل كنا نزلناها بثمن كتر، وصحاب هذا الخير لظروف عاجله، ظروف خاصة، نقصوا من الثمن وبغاو يبيعوا اليوم قبل غدا. فيرما للسكن او للاستثمار، همزه غير اللي ما بغاش يجي يشوف مباشرة ويتوكل على الله. اللي مهتم يتواصل على الرقم اللي كيبان لكم، سواء واتساب او مكالمة عادية، ومرحبا والف مرحبا. ونخليكم مع بقية الفيديو، واللي مهتم يتواصل، والله ييسر الامور للجميع.